السلام عليكم الحباب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير؟ كيف نتوما وليداتكم وبنياتكم؟ كلشي بخير؟ وليداتي وبنياتي وخوتي وخواتاتي، كيف نتوما؟ شويوش غبرت عليكم ياك؟ ايوا ما عندنا ما نعملو، الظروف كتعملها مرة مرة، نتوما عارفين اللي كاين. كيف نتوما؟ شويوش بخير صحيحه؟ ايوا الحمد لله. اليوم ان شاء الله يا ربي يا الحبيب يكتبها لنا. اليوم جيت نعمل شوية د الحريره، ايوا وانا نعملها معاكم. حريره بسيطة، الحريره د المساكن بسيطة. شو عندي هنا؟ شي حاجة د الحميص وشي حاجة د العدس، الحمص والعدس. عندي هنا الحبايب ديالي شي حاجة د القنيصات والقلوبه، القناصي د الجداد كنت خدمتو شي د البسطيلات، والكبيده كليناها والقنيصه خليناها. ايوا دابا انا باش نعملها، ها عندي تبارك الله الخير د الله، نعملهم في الحريره حسن ما يبقاو غير هايدا وصافي. ها حنا القنيصه والكبيده. عندي هنايا الصراحة لا كان عندي علين نص كيلو ناقص شي حاجة، ديك صوليس تيتوا، ما عندي شي مطيشه كبيرة، ديك صوليس صغيرة شي نص كيلو هيداك ناقص، المهم ناقص شي حاجة حيت باش نزيد معاها مطيشه د الحك هادي، وواحد البصيله صغيرة معاهم. انا طحنتهم هنايا وصفيتهم باش ما تبقاش ديك الجلود، طحنتهم مزيان في Moulinex وصفيتهم. ها تهبط لي غير الدميعه ديالها، ما خصنيش تهبط لي ديك. عندي هنا الكرافس، انا عندي الكرافس مطحون وفي الثلاجة. ها شوف نبغي نعمل الحريره كنجبرو موجود. ها حسب الربيطه د الكرافس اللي كنشريوها بدرهم هايداك. هادي دابا كنشريه زعما الصراحة لا شي نهار نوريكم الطريقة ديالو. كنجيبو الربيع كامل ماشي غير الكرافس، وكنقيه كنغسلو وكنفرش له شي سربيته هكذا ونخليه ينشف على خاطرو. انا كنغسلو بالعشيه ونخليه حتى للصباح، وديك الساعة كنشبرو نطقطقو غير بالموس هكذا بالشفره، وكنعملو وكنحشيه في الثلج. من بعد حتى كيتلج مزيان ما كيكون فيه لا ما لا والو، كنطحنو باش كيبقى مفرتت. ها الحباب ديالي ما تقولوش انا ماشي حادقه، انا حادقه. عندي هنا معلقه د الخرقوم، ها معلقه ماشي عمره د الابزار، ها المعلقة الصغارين عندي دوك القراعي باش نحط معلقه سكينجبير، معلقه سكينجبير هذه عامرة سكينجبير، واحد المعلقة صغيرة د القرفه ها هي، واحد جوج بالمعلقات هايدا صغارين، جوج بالمعلقات د الكروية، هذه الكروية صافي الحبيب ديالي. دابا خصني نعمل الملحة، ها الملحة على حسب الذوق. كنعمل شي حاجة الزيت كنعمل غير شي حاجة حيت ماشي نعملها السمن ان شاء الله. يلا الحباب ديالي دابا انا ماشي نعملها طيب، ومن طيب ونجي ندورها ان شاء الله بحول الله انا معاكم. ها الحريره ديالي ساهله، واليوم عملت لها القنيصات وديك القلوبه، اما مرة كنعملها غير بلاشي غير بوحديتها، ما نعملها لا قلوبه ولا والو، غير هي وكنور، وكتجيني الحريره واعرة. د البنيتات اللي باغي يتعلموا خصهم يتعلموا هايدا بشوية بشوية، زعما انا كنعلمهم، انا الاستاذة ديالهم. يلا كل واحد خيرو في دارو الحباب ديالي، وكل واحد كيعرف يطيب، وحنا المغاربة ان شاء الله اللي عملوهم نتوما عارفين كلشي كيعرف يطيب في الدويره ديالو، اللي ما طيب الكثير يطيب القليل. يلا الحباب ديالي هيا طيب لي الحريره ديالي وانا معكم. دابا انا ماشي نردها، ما كنعرقها ما والو، غير في هاد الماء هادي ماشي طيب. وديك الساعة كنعمل لها شنو اسمه، كنعمل الماء يغليو. باش من كطيب لي هادشي كنعملها وكندورها صافي. المهم انا معاكم حتى نجي ندورها. ها الحريره ديالي، الكباب ديالي طابت لي دابا. دابا انا نمشي نزيد لها واحد المعلقة د الصلصه مطيشه د الحك، هادي نزيد لها شي معلقه. وعندي الطحين، ها عندي الشعرية اللي كتعرفوا الشعرية كيعملوها بحال الحريره، وعندي الطحين. وانا معكم انا ندورها ان شاء الله، وانا معكم تاكلوا معايا، مرحبا بكم. ها الحباب ديالي، ها الحريره ديالي وجدت، مشيت الشباكيه نزلنا معاها، ها كيف جاتها، شفتوا ماشي خفيفة وماشي قاصحة. انا هيدا كتعجبني الحريره، ماشي قاصحة وماشي خفيفة. ها يلا، ويعاونونا بال like وبال partage، الله يرضى عليكم والله يعاونكم والله يسهل عليكم وعلى الجميع ان شاء الله. يا سيدي ربي، يا ربي تسهل علينا وعلى امه سيدنا محمد جميعا في هاد العواشر يا ربي الحبيب يا العزيز. ايوا دعيو معنا الحباب ديالي، حبابي وحباباتي، الله يرضى عليكم وعاونوني بال like وبال partage. هادشي اللي خصني منكم على الخاطر ديالكم.